كندوي على l'animation ديال المغرب، l'animation offensive. لا، جاوبني، شكون اللي عنده اكبر اقصح وجه هو هذا. اللي متفق معايا يقولها في commentaire. الدراري، اقصح وجه هو هذا. دابا la meilleure attaque des qualifications de Coupe du Monde, maintenant des deuxièmes, puisque l'Algérie, ils ont peut-être un ou deux matchs de plus que nous. La meilleure attaque، بحال اللي عندنا كريستيانو وميسي محطوطين في وسط. عندنا هي الكيبي شي كنيتو كيجيرها. احتراماتي للكيبي النصيري. La meilleure attaque، اشنو meilleure attaque عندنا خا؟ شكون اللي كان عنده قبل هذا الماتش اليوم la meilleure attaque؟ ماشي هي ديال la question ديالي. جاوبني. ماشي هي ديال la question ديالي. لا، هادي راه ممكن واش هو الصحفي سولو في الشرق، هو كاع تيجاوب ليه في الغرب. تربح. Donc دابا انا قلت غير les animations. Donc les animations offensives، غير حيت كنشوف انا داكشي كيتعاود. Donc دابا اسمعني. نعرفوا l'animation offensive كاين ولا كنسون des exploits individuels ديال joueur اللي في الاخر يماركي بالراس ولا حكيمي يسند. D'accord، دابا خلينا السؤال ديالي ما فيه شي. لا، انا غير سولتك باش تعاوني في الجواب ديالي، لا. سولتك باش تعاوني في الجواب ديالي، جملة مفيدة ما كايناش. سولتك باش تعاوني في الجواب ديالي، راه ماشي انت اللي كتسول، لا، الصحفي اللي كيسول. انت خاصك تجاوب وتجاوب جواب logique، ماشي تقول لي la meilleure attaque، شكون اللي عنده la meilleure، واش حنا ولا الجزائر؟ هادشي. La meilleure attaque, qualification de Coupe du Monde avant les matchs d'aujourd'hui, c'était le Maroc. Donc, انت غتقول لي الفرقة اللي عندها la meilleure attaque في qualification de Coupe d'Afrique، qualification de Coupe du Monde، ما عندناش animation offensive. هادشي اللي كتقول لي ملي كتسولني هادشي. فهمتيني؟ لا، ماشي هادشي. Donc شنو؟ انا كنماركي ال but، je suis la meilleure attaque des deux compétitions. يعني la stratégie ديالك les exploits individuels ديال les joueurs، c'est ça؟ ويلي ويلي ويلي، ازمتو اصدعو. تنقول لك ونيت فعلا انا هو اللي تيدير خدمته لداخل. هو راه ما تيجي حتى شي حاجه، هو يلاه تيقول لهم رجعوا زيدوا.